Réussir mon bac. Un pas vers l'avenir. Donc, هكا vous êtes capable de faire une procédure وحدكم sans paramètres. donc توا نشوفوا اخر اكزامبل بعضنا. donc انا عملت بروجرام سميته ديفيزيون وفيه بروسيدور. هنا اليدي نتاع البروسيدور هذه نعطي دو فالور معناها اكس و y. المره الاولى يعمل ا دي في بي دونك كما تشوفوا فيها هنا. بعد يعمل ار معناها ار تاخو ا مود بي. دونك هذه فرصه نشوفوا بعضنا ديف ومود. دونك على فكره ديف هي باش تقول لي بار اكزومبل ا نحطوها 7 و ب نحطوها 3 نقولوا 7 ديف 3. دونك هنا السؤال يقول له قداش هو من 3 في 7. دونك هنا 3 بتبقى تعاود مرتين. دونك 3 و3 بعد ما نجمش نعمل 3 خاطر تولي 9. دونك والأ مود بي هو الغيست معناها هنا يبقى لي واحد. دونك هنا يقول دي باش ياخد نورمالمون 2 و ار ياخد نورمالمون واحد. دونك هنا بعد هنا في البيجين بروغرام برينسيبال جيت قلت رايت دوني لا فالور دو ا اي بي. بالطبيعة لازم نعطيو الفالور دو ا و بي بعد يقراهم بالغيدلين بعد يصير يعمل البروسيدور اللي عملناها احنا هنا فوق. دونك هنا نشوفوا بعضنا نكومبيليو بعضنا. هنا تشوف فيها ساحة. دونك هنا ياخد دونك فرد الاكزامبل دونك اللي هما قلنا 7 3. كما تشوفوا il y a deux fois y dans x ou le reste de la division est 1. اوكي دونك كمان من هذه توا ليدي هنا نحبوا نعاودوا هذايا برشا مرات معناها نحبوا ديما معناها ما عادش نحبوا نحطوا 7 و3 كهو نحبوا نحطوا 7 و3 نحطوا 5 و2 17 و6 برشا عدد اخرين. دونك هنا اشاك فوا كي نحبوا نعملوا هكاك لازم نعاودوا نحطوا هذايا. دونك رايت دوني لا فالور دو ا اي بي نعاودوها برشا مرات. دونك هذايا نزيد نعملو هكا كوبيي كولي اشاك فوا. دونك هنا نعملو كوبيي ونجيو لهنا نعملو كولي. دونك فوالا باغ اكزومبل هنا دونك كومبيليو هنا نشوفو كيفاش تعطي دونك نيكزيكيوتيو هنا. دونك هنا قلنا اليدين نتاعنا نتاع 7 و3. دونك هنا 7 وهنا 3 وبعد قال لي عاود حط فريق اخر خاطر نحب نحط فريق اخرى انا اللي قلت انه 5 و2. دونك هنا نحطو 5 وهنا نحطو 2. دونك هذا كيف اما هنا فما طريقه ما اسرع واللي هي تسمى هنا بروسيدور افيك بارامتر. شنو معناها؟ دونك هنا نسكرو هذي نفسخو بالطبيعه هذي نشوفوا بعضنا شنو معناها بروسيدور بارامتر. دونك هنا على باز دونك هنا ما عادش نحب نحط رايت لين معناها رايت دوني لا فالور دو ا اي بي وليد لين ا بي. دونك هنا نحب زيد نفسخها ونكون هنا البروغرام تاعي صغير برشا. دونك هنا باش نحب يصير لي كان دي بارامتر اللي هما هنا باغ اكزومبل نحب نقولوا العدد نتاعي نحب نقولوا باغ اكزومبل 7. دونك هنا 7 و3 وكيف كيف بالنسبة دونك هنا ديفيزيون اكس y نتاع 5 و3 باغ اكزومبل ولا 5 و2. دونك هنا ناخدو الكام تاعنا 3 خاطر شفنا 2 شفناه. دونك نعمل نفس الغلطة كي هكا باهي. دونك هكا بدينا نعملو هكايا. دونك لازم نزيدو حاجة في البروسيدور اللي هما نحطو لي بارامتر اللي حكينا عليهم. دونك هنا هنا باش يكون دونك كيما تشوف هنا فما 7 و3. هنا الكام تاعنا ا هذه ا وهذه بي. دونك هنا هذاك علاش نحط هنا ا وهنا باش نحط بي. دونك هكا كي نكومبيليو نشوفو ديريكت بي هنا عندي غلطة. دونك بالطبيعة هنا لازم نقولو هما شنو بالطبيعة اللي هي 68 دونك انتيجر. دونك هنا تولي ساحة ومن بعد هنا نجيو نيكزيكيتيو. دونك نلقاو il y a deux من الأول فما il y a deux fois y dans x. دونك هنا كي نجي نقارنو هنا نلقاو نتاع 7 و3 وهنا 5 و3. دونك هنا بالطبيعة فما مرة بركة 3 في 5 والقسم نتاعها إيكال 2. دونك هذاك علاش هي صحيح. دونك توا ناخدو في ليكزامبل نتاعنا هذا ضعنا ديفيزيون اكس y 7 و 3 كهو. دونك اللي فسخناه وهنا بيسكو توا تعلمنا كيفاش نحطو بارامتر في البروسيدور هذايا ا و بي انتيجر. دونك هنا هذايا ماش تقول دونك ا و بي هنا نفسخوهم بالطبيعة سافا مارشي كيما تشوفو هنا.
compiler بعد execute. Donc on est بتبع x. Donc on est il y a 2 fois a dans b والريست بتبع زي ده هو واحد. دونك هنا حاجه اخرى نجم نعملوها اللي هنا نجم نديكلاريو دوتر فاريابل. دونك هنا نسميوها مثلا اكس y نقولو. دونك هنا من بعد نجم نحطو هنا دي فاريابل نحطوهم لهنا. دونك هنا نحطو اكس ونحطو y. هنا بطبيعة زي ده لازم لنا on affecte معناها x و y. دونك هنا x reçoit 7 وهنا y ونحطو تحت الصفر. Donc y reçoit z 3. Donc il fallait un compiler. Je vois comment ça marche. Il y a 2 fois a dans b où le reste de la division est 1. Donc dès qu'il y a كيف كيف داني نتوا نتعداو حاجه اخرى. دونك هنا من قبل نتعداو حاجه اخرى هذيك. دونك هنا نعرفوا لي x خديت directement la place de a et y a pris directement la place de b. Donc on a notre direct notre programme هنا تعوض x a x a x b y وهنا b y وتعمل عمليه نتاعنا. دونك هذاك علاش العمليه نتاعنا خطفت. دونك هنا كي نحط مثلا il y a a il y a d fois a dans b. دونك هنا باش يخدم الخدمه نتاعنا نتاع x y. دونك تو هنا كيجي يقول لي باغ اكزومبل تو نحب الدي والار باغ اكزومبل ياخذ الار نحب يقول لي يردها لي بعد العمليه ما تعملها زيدها واحد والدي نقص منها واحد. دونك هنا باش نعملو هنا نحبو. دونك هنا باش نزيدو دوطخ فاريابل اللي هما تو هنا باش نسميو هنا نقولو دبليو وهنا نقولو زد وهنا بالطبيعة لازم دونك نزيدو دي و ار. دونك هنا حاجة لازم تردو بالكم منها. دونك هنا ماناش باش نزيدو دي و ار هوني اما باش نزيدوها هكا. دونك هنا بوان فيرغول فار نقولكم علاش. وهنا دونك هنا توا دي وبعد ار وبعد هنا نحطو زيدا دي زونتيي. دونك لهنا اللي تشوفوا دي و ار مش كيما ا و بي. دونك ا و بي تشوفوا فيهم سو سون دي دوني جوست نخدمو في البروغرام وشوفوا دي و ار سون دي ريزولتا. دونك هنا نسحقولهم بالبي. دونك هنا كيف كيف بالنسبه في الديكلاراسيون. دونك هنا تسمى ا و بي هما انتيجر نورمال و ار معناها دي و ار زادا نحطوهم على اليمين وحدهم. دونك هذوكم ا و بي تتسمى باساج بار فالور و دي و ار تتسمى باساج بار ريفيرونس. دونك هنا كيما تشوفوا هنا تو هنا ترتيب زادا مهم. دونك هنا ا تلعب مع اكس y b ثالثة تجي الفاريابل هي دي. دونك هي دبليو بعد زد هي ار. دونك هنا بعد ما عملنا البروسيدور هي بعد ما عيطنالها دونك تولي دبليو هي على باز تولي في الحقيقة هي دي و زد في الحقيقة تولي هي ار. دونك هذاك احنا قلنا تو في الاكزيرسيس تاعنا باغ اكزومبل نحبو دي نقصو منها واحد والار نزيدوها واحد. دونك هنا دي اللي قلنا عليها هي دبليو. دونك نغوصوا منقولوش دي موان 1 خاطر دي معادش نحكيو عليها اما نقولو هي دبليو ديجا. دونك دبليو هي ديجا دي. دونك نقولو دبليو موان 1 و دونك الاخرى زد reçoit z plus 1. دونك هكا باغ اكزومبل ناخدو رايت لين نشوفو طبعا عندنا لو كا z est devenu دونك بالطبيعة نزيدو زد. نكوبيو مع بعضنا نشوفو كان عندنا غلطة هنا واللي هي بالطبيعة لازم نديكلاريو الفوق دبليو و زد خاطر مازال ميعرفهمش. دونك هنا دبليو وهنا زد. دونك هنا باش يجي ساحة كيما تشوفو. دونك نبداو اكزيكوتي. دونك هنا كيما تشوفو البروغرام تاعنا هنا بعد ما عملنا 2 بعد ما صابينا 7 و 3 دونك الغاز نتاعنا 1 وهنا قلنا الغاز باش نزيدوه 1 اللي هو ولا 2. كيف بالنسبة للبروسيدور افيك بارامتر. دونك هنا نجم نحطو زادا نديكلاريو دي فاريابل لوكال.
دونك هنا نسميه باغ اكزومبل لازم يكون الحرف هنا بالطبيعة ماهوش ا ماهوش بي ماهوش دي ماهوش ار. دونك هنا نجم نسميه باغ اكزومبل بي نقولو راه هو باغ اكزومبل راه هو بوليان. دونك هنا نعملو بيان سور زادا نكتبو بيه حاجات لهنا وما يكونش بالطبيعة زادا محطوطة هنا. توا بالطبيعة زادا فما هذي معرفتش تعقل الجملة بيسكو توا ديكلاريناها في البروسيدور نتاعنا. دونك هنا كيما تشوفو دي و ار ديكلارينيهم غادي. دونك نجمو نفتحوهم زادا. دونك هنا تقعد اكس ايكغيك دبليو زد اللي هما باش نستعملوهم كان في البروغرام برينسيبال.